مظاهر الاحتفال المصرية بالعيد يمكن من أجمل المظاهر في جميع جوانبها، بداية من لبس العيد ولحد أغاني العيد، واللي رغم مرور سنين إلا إن بهجة كل عيد ما بتكملش غير بسمعها. وما ينفعش نتكلم عن البهجة وما نجيبش سيرته، لأنه فنان مصري متنوع في كل المناسبات تلقى صوته حاضر يوزع فرحة وابتسامات تكمل بيها الحكايات. رحبوا معايا بالفنان حكيم. كبرت ضحك صريخ وعيال كبرت ضحك صريخ هدت حيل طول
يا حلاوة العيد هنا في بلادنا ما حدا يبنى الفرحة تزيد.